حياكم الله واهلا وسهلا فيكم. جبنا جي تي 290 الستيرنج القديم اللي كان راكب على السيارة، ستيرنج عادي بيسك. ركبنا عليها ستيرنج AMG موديل 2024. الحمد لله رب العالمين. طبعا الستيرنج اصلي وكالة، الاستيكر جديد زي ما انتم شايفين. الحمد لله رب العالمين. كل الوضعات شغالة نظامي 100%. أزرار ال AMG، الكروس كنترول، جميع الوضعات شغالة. الحمد لله شغل أصلي 100%، ما في عليها ولا أي مسج على موضوع الستيرنج.